السلام حبيبي. خويا عندنا مسابقة. اي. هي تحكي نكتة. زين. بايخة حلوة ما اعرف، يمك. اشارك. تشارك. اذا ضحكوا على النكتة تخسر، واذا قالوا عليها بايخة تربح ويانا مبلغ مالي. المهم فلوس. المهم فلوس، هي النكتة بيها فلوس. عرفت شلون؟ هذا هو. ابو شباب بلا زحمة عليك. السلام عليكم، شلونك اخويا؟ ويانا مسابقة، الاخ راح يحكي لك نكتة. اسمع النكتة. اليوم واحد مات ودفنوه. بايخ. تسلم. بايخة النكتة؟ اشكرك صديقي. هسه انت وياك نقطة. زين. بقى نسال احد المرة بعد مرة ثانية. ابو الشباب بس مرة خصك. بس الاخ عندنا مشارك المسابقة راح يحكي لك نكتة، اعطينا رايك بس قول بايخة بدون ربنا. اليوم واحد مات كان يدفنوه، مات. بايخ. لك اروح لك بدون. اشكرك حبيبي. قبل خمسة. شكرا. هسه انت تقريبا وصلت. اي. بقى يا بطل قد الفلوس بس احكي لي. مبلغ مادي، بقى لنا واحد، اذا قال بايخة ابو الشباب من رخصتك راح تاخذ. بس اكو مسابقة عندنا، الاخ راح يحكي لك نكتة، اسمعها. اليوم واحد مات ودفنوه. معود. بس اسمعها زين، اسمعها زين. هو واحد مات ودفنوه. عمي انت بايخة والله. بس هو واحد مات ودفنوه. واحد مات. لا اخوي انا قصة المسابقة والشباب، قصة المسابقة.